سلسلة من سلاسل التمارين الخاصة بالمحجوي مادة فيزياء خاصة بالثالثة إعدادي. إذا منزل السيد مختار مزود بعداد كهربائي يحمل الإشارات الممثلة في الوثيقة جانبا. يشغل السيد مختار في آن واحد. إذا يشغل مكوات كهربائية تحمل الإشارات التالية. إذا هادو مهمين كنسطر ليهم. ومسخن كهربائي. المسخن الكهربائي معطوناش القدرة ديالو، عطونا غير التوتر ديالو 220 فولت، وعطونا المقاومة ديالو مجهولة، وعطونا الفاصل الكهربائي مضبوط. إذا الفاصل الكهربائي هو اللي كيقطع لنا التيار الكهربائي إذا كان شدة التيار كبيرة. إذا مضبوط على الشدة 20 أمبير. إذا تشتغل جميع الأجهزة هذه اللي هضرنا عليها بصفة عادية ولمدة 15 دقيقة. هنا سهلوها عليكم، عطاوكم 15 دقيقة باش تلقاو هاد العدد. لما عطاوش ليكم غتقسمو ديما الدقائق تقسموهم على 60، يعني 15 على 60 تعطينا 0.25 ساعة. إذا السؤال الأول: ماذا تمثل كل إشارة من الإشارات التالية المسجلة في العداد؟ إذا العداد إلا طليتو عليه مثلا داك العداد اللي كيكون في الشارع، يعني محطوط في الواجهة ديال المنزل على الشارع، كيكون فيه واحد سميتو هاد العلامات، كاينه سي وكاينه هادي وكاين ميزان. إذا هاد سي شناهي؟ كتكون 2 وات اور على تور، يعني دورة. هذه كتسمى ثابتة العداد. كل عداد عنده ثابتة أغلبية كتكون إما 1.5 ولا 1.2 ولا 2 ولا 2.5 ولا 3، يعني هادو هما الأعداد اللي كيكونوا تقريبا. إذا هنا هاد 20 أمبير ها هي اللي عطاوها لينا هنا، ها هي الشدة القصوية، كتسمى الشدة القصوية. إذا الشدة القصوية للفاصل، يعني هاد الشدة القصوية إلا فاتها مثلا فاتها بالنسبة للتركيب المنزلي فات هاد الشدة، اش كيبقى؟ الفاصل كيقطع التيار. إذا الشدة القصوية للفاصل. بالنسبة ل 220 فولت شناهي؟ هو التوتر، غنكتبوها الفوق. إذا هاد 220 فولت هو التوتر الكهربائي المنزلي. إذا التوتر الكهربائي المنزلي هادشي معروف بطبيعة الحال. نشوفو السؤال الثاني: احسب بالوات ساعة سماوها هي او ان انرجي ان، الطاقة المستهلكة من طرف المكوات. إذا نرجعو للمكوات الكهربائية، عطاونا هادي ديالها هي. إذا بصفة عامة الطاقة تساوي القدرة في الزمن. القدرة عندنا هي 880 ونضربوها في الزمن 15 دقيقة ديما نتقسم على 60 هما عطاوها لينا 0.25. إذا الآن كتساوي لنا بواحد، يعني غتعطينا 220 واط ساعة. إذا هذا هو السؤال. إذا نديرو ليهم هاكا ولا دير نقطة فاصلة وتبقى غادي، أنا معنديش البلاصة. إذا السؤال الثالث: أنزل قرص العداد المنزلي. هذاك القرص اللي كيدور داير واحد خلال مدة الاشتغال اللي هي 15 دقيقة. إذا أنجز 260 دورة، 260 تور. إذا أحسب الطاقة الإجمالية اللي غيدير لنا، يعني المكواة والمسخن الكهربائي المستهلكة من طرف الجهازين، المكواة والمسخن الكهربائي. هنا غنخدمو بهاد العلاقة. الطاقة الإجمالية اش كتساوي بصفة عامة؟ كتساوي لنا عدد الدورات في ثابتة العداد. علاش خدمت بها هادي؟ نقدرو نقولو هاد الطاقة الإجمالية هي الطاقة ديال المكواة زائد الطاقة ديال المسخن الكهربائي، ولكن الطاقة ديال المسخن الكهربائي ممعروفاش. ماشي علاش غنخدم بهاد العلاقة. إذا كنديرو بحال هكا، نديرو نقطة فاصلة باش نوضحو مزيان. او تي ان عندنا 260 تو ونضربوها في سي هي 2 واط اور. إذا واط اور بار تور. إذا 260 في 2 هي 520 واط اور.
هذا هو السؤال، هذا هو الجواب ديالو. إذا بالنسبة للسؤال هذا هو اللي شوية أصعبهم. استنتج القدرة الكهربائية للمسخن الكهربائي وإير مقاوم كهربائي. إذا بالنسبة لنا القدرة الكهربائية ديال، إلا بغينا نجبدو القدرة الكهربائية ديال المسخن الكهربائي، أول حاجة خصنا نلقاو الطاقة ديالو. قبل ما نقلب على القدرة ديالو نقلب على الطاقة ديالو. بصفة عامة عندنا الطاقة الإجمالية هي الطاقة 1 زائد الطاقة 2. أ1 هي اللي كنا خرجناها هي هادي، والطاقة أ2 هي ديال من؟ هي ديال هاد المسخن الكهربائي. إذا هنا خصنا نقلب على الطاقة ديال المسخن الكهربائي كتساوي الطاقة الإجمالية ناقص الطاقة ديال الفرن. الطاقة الإجمالية هي اللي لقينا دابا 520 ونقصو منها 220. إذا تعطينا القدرة الطاقة ديال المسخن الكهربائي هي 300 واط اور. هذه أول حاجة خصنا نلقاو هاد الطاقة. هل إلا بغيتي تلقى هاد القدرة بي دو، كنجيو نديرو بي دو كتساوي او دو تقسمو على الزمان، حيت كنعرفو الطاقة هي القدرة في الزمان. إذا بغينا نقلبو على القدرة هي الطاقة على الزمان. إذا بي دو القدرة او دو راه لقيناها هي 300، والزمان تي راه معروف هو شحال، هو 0.25، وإلا حسبنا غتعطينا 1200 واط. إذا هادشي هو بالنسبة للقدرة. دابا بقات لينا هاد اغ. بالنسبة لاغ غنخدمو بالقدرة. إذا العلاقة اللي غنخدمو القدرة بي دو كتساوي اي فوا اي. إذا القدرة هي التوتر في شدة التيار. كاينة الطريقة الأولى هي نقدر نخرج شدة التيار هي القدرة على التوتر ونحسبها. القدرة هي 1200 والتوتر هو 220، ومن بعد نلقى اي هاك الساعة يمكن لينا نلقاو ار. كاينة طريقة أخرى غندير بحال هكا بي 2 كتساوي التوتر نخلو اي، وهاد شدة التيار حسب علاقة اوم غنديرها لكم هنا اي كتساوي ار فوا اي. إذا يمكن لينا اي اش غتولي تساوي لينا يو على ار. إذا نعوض هاد اي هادي غنديرو بلاصتها يو على ار. إذا بي 2 كتساوي اي فوا اي هي اي أس 2 على ار. إذا نحاول نمسح شي حاجة باش نديروها هنا، شي مكان هنا نديروها هنا باش نكملو. إذا لقينا هاد العلاقة هي المهمة هاي. إذا بي 2 كتساوي اي أس 2 على ار. إذا لو بغيت تلقى ار هي اي أس 2 على بي 2. وندير تطبيق عددي. اي أس اي هي بطبيعة الحال 220 فولت، وندير لها أس 2، وبي 2 راه خرجناها هي ار و200، ولا حسبنا غنلقاو تقريبا 40.33 أوم. نتمنى أنكم تكونوا فهمتوا هاد الطريقة، وإلى